الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم، وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم. وإن العبد بين مخافتين، بين أجل قد مضى لا يدري ما الله قاض فيه، وبين أجل قد أتى لا يدري ما الله صانع به. فليتزود العبد المؤمن من نفسه لنفسه، ومن شبابه لكبره، ومن حياته لموته، ومن دنياه لآخرته. فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة. وأمروا بالمعروف تنصروا، وانهوا عن المنكر تحسنوا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وذكرى لكل عبد أواب. والصلاة والسلام على من أرسله معلما بالكتاب والحكمة ومزكيا لنفوس المؤمنين. أرسله تعالى كافة للناس بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وعلى آله وأصحابه الذين استناروا بأنوار التنزيل وكشفوا أسرار التأويل وفسروه تفسيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تواضع لله رفعه الله، ومن تكبر وضعه الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأحياهم عثمان، وأقضاهم علي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وفاطمة سيد نساء أهل الجنة، وسيد الشهداء حمزة. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة، وعن الصحابة كلهم من الأنصار والمهاجرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. أصحابي كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم. الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم من بعدي غرضا، ومن أحبهم
فبحبي أحبهم، ومن أبغضه فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، واخذل الكفرة والمشركين واليهود والنصارى والمجوس والهندوس والقاديانيين والمنافقين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم وفقنا ووفق المسلمين جميعا، ومسلمي باكستان خاصة، ورئيسها وعمالها وعساكرها وخاصتها وعامتها بما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.